السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله راكم بخير. معكم اكسير رايدر MTB في فيديو صغيرة تاع les entretiens كيما موالفين. هاد المرة راح نهضر لكم على l'entretien تاع la transmission تاعك. La transmission, c'est la chaîne, la cassette, pédalier وعندك les manettes و les dérailleurs avant arrière. L'entretien اللي راني راح نهضر عليه ماهوش entretien تاع زيت ولا graisse ولا كش حاجه. L'entretien هو كيفاش تستعمل ولا plus précisément كيفاش تحافظ على la transmission تاعك باش تطول لها في مدى الحياة تاعها. L'entretien هذا وشنو هو؟ انه la chaîne تاعك ما تكروازيهاش كي تكون تبيدالي، معناتها ما تخليهاش تكون في البلاطو الكبير زعما مع ال pignon الكبير تاع la cassette. La chaîne تاعك حتكون croisée، حتكون هكذا. كي تكون هكذاك معناتها ماشي حتكون قباله تما ف l'axe parallèle تاع ال pignon اللي يدور عليه، تما حتكون معوجه. تكون معوجة معناتها راهي تيوزا rapidement par rapport كي انت تكون تمشي بها و la force اللي تابليكي على les pédales تسمى les manivelles وكلش، la chaîne تاعك هي اللي حتدي ال choc هذاك. شغل à chaque fois كي تدور تقيس مع السنان هادو تاع les pignons و à chaque fois هكذاك تفسد لك rapidement. وما تكروازيهاش تاني مع ال pignon الصغير ولا البلاطو الصغير، تما حتكون croisée هكذا كيف كيف. كيفاش تستعملها؟ Généralement les pignons الصغار مع البلاطو الكبير و les pignons تاع الوسط، كاش ربعة les pignons لا مع الوسطاني، مع البلاطو الوسطاني، وزوج لثلاثة les pignons كبار مع البلاطو الصغير. Bon، هي على كل حال généralement حنا البلاطو الوسطاني نستعملوه presque مع كامل les pignons تاع la cassette. صح حتيوزا شوية rapidement mais ماشي كيما كي تكروازي la chaîne تاعك. على كل حال دوكا خرج ال monoplateau، شغل كاين plus de synchronisation مع كامل les pignons تاع la cassette، تسمى عندك بلاطو واحد تستعملو مع كامل les pignons تاع la cassette. هذه الاولى. الثانية هي les ressorts و les câbles، les câbles de tension اللي تاكسيوني بهم les dérailleurs avant arrière، ما تخليهمش مطونديين هما و les ressorts تاع les dérailleurs. Alors تخلي toujours les câbles تاعك في la position تما يكونوا مرخوفين، ما تخليهمش مطونديين. كيما هنايا ال dérailleur avant راهو في البلاطو الوسطاني، الكابل راهو مطوندي. واش ندير كي نحبس هكذا نجي نحط ال vélo تاعي في الدار؟ نحبطو للبلاطو الصغير هكذا باش الكابل ما يكونش مطوندي، تما ما يقعدش يخدم، ما تقعدش la tension عليه، ومع الوقت الكابل يطوندا. كيف كيف ال dérailleur arrière هكذايا راهم طوندي بزاف، هاوليك هنايا راهم طوندي بزاف. واش ندير؟ نحبط la chaîne تاعي في ال pignon الصغير باش نحي la tension على الكابل تاعي هكذا هكذا. هاوليك الكابل تاعي راهو ماهوش مطوندي هكذا باش تحافظ عليه، خاطر هو الكابل مع الوقت يفسد يطوندا. بصح شنو تسيي ال maximum تحافظ عليه باش ما تقعدش دائما تبدلو. الحاجة ال troisième اللي راني قلتها هما les ressorts تاع les dérailleurs. في ال dérailleur avant كاين ressort لهنا، هنا هو مغطي بهذا ال cache هذا en plastique. هذاك ال ressort يطوندا و يترخف كي تاكسيوني تما la manette تاعك، كي تبدل البلاطو طلع ال plateau deuxième ولا troisième، ال ressort هذاك يطوندا. Alors كي تحبط السلسلة تاعك البلاطو الصغير هذاك ال ressort يترخف. و la même chose لهنايا كاين ressort يطوندا ويترخف كي تجوز les vitesses تاعك. Alors كي تحبط la chaîne في ال pignon الصغير هذاك ال ressort يعاود يترخف، ما يقعدش مطوندي هكذايا، شغل ما يفسدلكش. خاطر الا فسد لك هذاك ال ressort ما يوليش يخدم مليح ال dérailleur تاعك arrière. هاوليك ال ressort هكذا راه مطوندي، كي نبدا نحبط les vitesses هاكا حبط les vitesses راهو ترخف. هكذا راهو ترخف كامل. تما كي تخلي هكذا la chaîne تاعك راهي في ال pignon الصغير وفي البلاطو الصغير كامل، les ressorts تاعك راهم ماشي tendus، هكذا تحافظ ال maximum على les ressorts و les câbles تاعك. عندك تاني الكابل تاع ال blocage تاع la fourche، essaie تخليه في la position اللي ما يكونش ال câble tendu باش تحافظ على ال matériel تاعك. ان شاء الله نكون فدتكم بهاد la vidéo. كاش تساؤلات ولا خلوهم لي في commentaire، abonnez في la chaîne، publiez la vidéo وتبعوا les vidéos الجايين ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.